شد كمان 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 ايه كمان. انا الي سنة وانا بشتغل، عم اتعلم المهنة وبشتغل ميكانيسي. انا عم بشتغل كرمال طلع مصاري وساعد اهلي، لانه نحن بالازمه يعني. كل شيء واحد عامل لازم يعيد ويفرح، بس عيد العمال بيمرق مثل يوم عادي، ما بيهمني كل شيء، لانه ما في داعي لاتعيد هون. شو بدي بالعيد؟ احسن شيء اشتغل واتعلم المهنة. أنا ما كملت تعليمي لأنه ما كان في معنا مصاري لندفع قصد المدرسة، لهالشيء بلشت أشتغل. بقى بالعكس. عيد العمال ما بيعني لي شيء، لأنه يعني العيد العمال بفرزوا فيه، هن اللي بيقبضوا معاشات كثير، عرفت كيف؟ نحن معترين يعني، عرفت كيف؟ نحن عم نشتغل حتى نعيش.